सामाइन हजरात, आप देख रहे हैं गाजी कादरी इस्लामिक नेटवर्क यूट्यूब चैनल। इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शुक्रिया। والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث गाजी कादरी इस्लामिक नेटवर्क यूट्यूब चैनल।